بحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صدق الله العظيم. أعمارهم كلهم تتجاوز 9 سنوات. عبد الرحمن 9 سنوات. 9 سنوات. 9 سنوات. الآن مع عبد الصمد خوش من طاجكستان. الشيخ عبد الصمد خوش من طاجكستان. طبعا ما يعرف العربية. فقط السلام عليكم والسلام عليكم. لا اختبره بأي سورة. بأي آية. رقم الآية ورقم الحزب ورقم الجماعة. ما شاء الله. اقرأ من قول الله تعالى والبلد الطيب ويخرج نباته بإذن ربه. سورة الأنعام رقم الصفحة 100 هي 58. الله أكبر. الله أكبر.